اسمي احمد مدحت وعمري 14 سنه. بدات اغني وانا عندي 9 سنين. اكتر حد شجعني هي ماما. اصحابي المدرسه بيطلبوا ان اغني لهم اغنيه على الحلو والمر عبد الغني السيد. الحلوه والمره مش كنا متعادين، بتنسى بالمره عشره بقالها سنين. وعالحلوه والمره نسيت خلاص عهدنا ونسيت ليالينا ونسيت كمان ودنا ونسيت أمانينا. يا ناسي عهد الهوى ليه تنسى ماضينا؟ حرام عليك كل ده شمتهم فينا. راح تنسى كام مرة وتفوتني كام مرة وتسيبني كام مرة وتفرح اليمين؟ عالحلوة والمرة مش كنا متعهدين. نفسي اكون مغني او ضابط طيارة. اكتر مغني بحبه وائل جسار. لو عشت بعدي وبعد بعد جيت وحبيت يبقى افتكرني واحكي عني مهما كنت نسيت. خليني ذكرى جميلة عندك اوعى تنسى زمان. خليني ذكرى جميلة عندك اوعى تنسى زمان. ما تقولش حبي وقت عدى ويوم خلاص عشناها. قول ان حبي حب غالي بس هي حياة. وبقى افتكرني بكلمة حلوة تنسي قلبي القاه. وبقى افتكرني بكلمة حلوة تنسي قلبي القاه. خلي الفراق اجمل فراق في دنيا العاشقين. وان حد سألك عني قوله كنا اوفى اتنين. وان كان حبيبي وكان حياتي وعشرة ليا سنين. اطلب المشاهدين يشاهدوني انه يعملوا لي لايك وشير على صفحة اطفال ولكن.